عارفينها، نعرفوها. قالوا لنا بلي راها تتمشى في الليل وتهدر وحدها. رفدتها انا في راسي، رفدتها في راسي بلي c'est bon، شغل هضروا عليها، ضربتها في راسي، هضروا بليها بلي شيرا تمشى وحدها وتهدر. ايا خاطر كنت ولدي ندير له vaccin، ولدي كنت عندي له vaccin، كانت 7 تاع الصباح، جيت هاودة هكا رفدان bébé، جات فايت عليا الشيرة، شغل كي شفتها تشوكيت. تسمى هذا اللي قالوها لي نيشان، كانوش يكذبوا، parce que انا غير درتها في راسي وصاي. زعما ما كي فاتت عليا تشوكيت، الشيرة تتمشى وحدها، شعرها هكا مشعطط، تتمشى ودير هكا وحدها. قعدت نشوف فيها هكا، راحت، قعدت نقرع لها حتى ولت. كي ولت صورتها لكم وحطيتها لكم وقلت لكم عاونوها في سبيل الله. هذا ما.